Aujourd'hui, on va continuer l'explication sur l'oxydation et la réduction. Avant, on a travaillé dans l'activité 1, l'équation du magnésium avec l'oxygène de l'air. Aujourd'hui, on va continuer l'explication de l'activité 2. C'est la réaction de zinc métallique avec une solution de sulfate de cuivre. Cu2+, SO4, 2-. La dernière fois, j'ai expliqué, c'est-à-dire quoi solution de sulfate de cuivre? C'est-à-dire, le sulfate de cuivre se trouve à l'état d'ion, Cu2+, SO4, 2-. لما نقول solution يا استاذ يعني موجودين sous forme d'ion. واضح؟ ماشي الحال؟ طيب. Deux, on a dit que la couleur de l'ion cuivre Cu2+ est bleue. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? On a une solution de sulfate de cuivre et on a mis une lame de zinc dans cette solution. Après un certain temps, qu'est-ce qu'on a observé? De un, on a observé que la couleur bleue va disparaître. Deux, formation d'un dépôt noir sur la lame de zinc. سألتني كيندا بتذكر انه شو قصة هيدا الديبو نوار او كيف بنعرف انه صار في عندنا CU. هيدا كان سؤالك يا كيندا؟ هلا أنا سألت يمكن 5 أسئلة مرة فمش متذكرة. نعم؟ سألت كذا سؤال هذيك المرة فمش متذكرة. اوكي ماشي. فإذا أستاذ خلونا نحكي هون que se passe. قلنا la couleur bleue de la solution devient moins intense avec le temps car les ions cuivre sont consommés. شو يعني les ions cuivre sont consommés؟ يعني les ions cuivre Cu2+ gagnent 2 électrons pour former du cuivre métallique. Selon la demi-équation suivante, Cu2+ plus 2 électrons donne Cu. إذا رحنا على الإيماج حطيت لكم أساس أنا فلاش. كان في عندنا Cu2+، هودي Cu2+ صاروا Cu. فإذا من هون نحن عرفنا إنه في رياكشن. طيب puisque le Cu2+ gagne 2 électrons et devient Cu, alors l'ion de cuivre, yani Cu2+, subit la réduction. Qui a une question ici? Cu2+ أخذت من الزنك. طيب سبقت علينا استاذ. الواضح كان انه Cu2+ gagne 2 électrons pour devenir Cu. طيب quelle est l'origine de ces 2 électrons gagnés par Cu2+? Regardez, monsieur. Il y a le zinc métallique est attaqué et l'ion zinc se forme, où le zinc métallique perd 2 électrons pour former l'ion zinc, selon la demi-équation suivante. فإذا نحن استاذ مجرد ما أنا عندي سوليسيون دو سلفات دي كويفر لو تركته من هلا لبكره راح يضلوا الكولور بلو. شو اللي خلى السوليسيون يصير انكولور؟ ومجرد ما حطينا اللام دو زنك. فإذا الرياكسيون هي بين الزنك وبين Cu2+. Le zinc perd 2 électrons pour devenir Zn de plus. فإذا le zinc métallique subit l'oxydation. Donc, cette réaction est une réaction d'oxydoréduction. Avant d'écrire, monsieur, on va discuter une chose. Regardez ici, qu'est-ce qu'on a. استاذ هيدي الاكتيفيتي 2 امشوا معي étape par étape. هيدي الاكتيفيتي 2
شو عملنا نحن استاذ؟ حطينا سوليسيون دو سلفات دو كويفر وحطينا لام دو زنك. هلا اخذت دوزيام بشار انا وعكستهم، حطيت سوليسيون دو سلفات دو زنك ولام دو كويفر. اول نقطه، فهمتوا شو عملت انا هون بالدو بشار؟ ايه قلبناه. مش قلبناهم، حضرنا دو بشار وكل بشار في بقلبه سوليسيون ولامه معينين. طيب après un certain temps بالاول البشار اللي هو مثل الاكتيفيتي 2 شو صار في عندي استاذ؟ لاحظنا على اللام دو سي او صار في عندي دي بون نوار. باردون، على اللام دو زينك صار في عندي دي بون نوار. هيدي الدي بون نوار مين؟ هن سي او. يعني هودي السي او دو بلس شو صاروا؟ سي او، صح؟ وي طيب واللام دو زينك اللي كان زد ان après un certain temps شو صار؟ زد ان دو بلس. زد ان دو بلس. واضحة؟ واضح. إذا أستاذ بدي أسألكم سؤال. مجرد ما حطينا إحنا اللام دو زنك de 1, est-ce qu'il y a une réaction entre le zinc et l'ion cuivre? Oui. Ben, Oui. cette réaction est une réaction électrochimique. Oui. Regarde, Une sorte de réduction oxydation. le Cu2+, plus 2 électrons devient Cu. T'as ma Cu2+, qui va d'être sur Cu? Il gagne 2 électrons. والZN كيف بده يصير ZN de plus؟ بده يخسر 2 électrons. فإذا عندنا paire ou gain d'électrons، فإذا هي réaction électrochimique. يعني عندنا oxydation، عندنا réduction، فإذا c'est une réaction d'oxydoréduction. Question. Y a-t-il deux questions? Shabab Sabaya, qui a une question? أنا عندي. طيب celui qui a une question بعتقد في حدا بده يسأل بس ما في صوت. في problème de connexion. Oui فاطمة. الزي ان دو بلس والسي يو دو بلس مش هن خسروا الكترون تيصيروا ستابل، ليه هن ردوهم bonne question. الكترون؟ Bonne question يا فاطمة. طيب أنا حجاوبك عليه. هيدا أنا كنت بدي أسأل هيدا السؤال أنت سألتي قبلي. جيت أنا على الصف يا أستاذ، قلت لها لكندا j'ai besoin d'argent donne-moi 2000. قامت كندا أعطتني 2000، هي معها أونكسي معها زيادة. بس بيجي جو بيقول لها لا أنا معي أكثر منك يا كندا، أنا بقدر عندي القدرة إنه أنا أعطي الأستاذ أكثر أقوى منك. شو بيعمل الجو؟ بوم برد لها 2000 لمين؟ لكندا. فهون شو الفرق استاذ؟ كو سو باس دون سو كا؟ هون بنحكي نحن على تندونس ا بيردre des électrons. بالكلاس سويت بس للاسف ما قدرتوا تشوفوها بالتيب للرياكسيون شيميك، كنا عم نحكي عن رياكسيون دو رومبلاسمون سام. المهم استاذ اللي بدي اقوله انه من خلال دوزيام اكسبيريونس يا فاطمه انت بدك تعطيني الريبونس على هيدا السؤال. Qu'est-ce qu'on a fait dans le deuxième bécher, monsieur? حطينا ZN2+,
solution de sulfate de zinc وحطينا lame de cuivre. Est-ce qu'il y a une réaction chimique? Non. في عندي réaction يا أستاذ لك وبا de changement. بما إنه ما في réaction اللي بدي أقول لكم إياه مش كل ما نحط ميتال مع إيون يعني في réaction chimique. أنت بكون في réaction. Quand on peut dire qu'il y a une réaction chimique? Lorsque le métal ajouté dans la solution a la tendance à perdre d'électrons plus que le couple qui se trouve dans la solution. شو يعني؟ طب ليش لما حطينا لام de cuivre مع solution de zinc ما صار في réaction؟ Pourquoi لما حطينا لام de zinc مع solution de cuivre Cu2+, صار في réaction؟ Car la solution Cu2+, a la tendance de perdre plus d'électrons, alors il y a une réaction chimique. Faire attention, Nour. Le Cu2+, ما بتخسر électrons, il a déjà perdu 2 électrons. Maintenant, le Cu2+ a la tendance de gagner d'électrons. استاذ مش هي سي او اصلا عادي دونك elle a gagné déjà. مين هي؟ لا سي او ما هي لام بس دو كويفر يعني بلا دو بلوس. وين؟ دون كيل ولا زد ان دو بلوس تاني واحدة. وي طيب بس ما ليش ما هون ليش هون ما صار في رياكسيون بين السي او والزد ان دو بلوس؟ Le ZN a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. بالضبط استاذ نحن من خلال هيدا الاكسبيريونس رح نطلع بتروا زيدي امبورطونت. 1. Le zinc a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. مش plus que Cu2+. بنقارن ميتال مع ميتال. فإذا استاذ لما حطينا الميتال دو زنك مع Cu2+ في رياكسيون. بينما حطينا الميتال Cu مع Zn2+, il n'y a pas une réaction. هيدا الشيء بدل انه Zn a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. Pour cela, le Zn perd 2 électrons, mais Cu2+ gagne ces 2 électrons. فصار في عندي réaction d'oxydoréduction. هيدي الإيديا واضحة أو لا؟ أستاذ أنا ما فهمت. ترجع تعيدها؟ بنعيدها. Esthez, vous avez compris qu'est-ce qu'on a fait au début, qu'est-ce qu'on a mis dans le bécher 1? Oui. طيب. Et à la fin de la réaction, qu'est-ce qu'on obtient? Zn2 2+ ou Cu. Oui. صح؟ يعني 2 عن السي راحت عند الزن. يعني كوا؟ 2+ تبعون الCU راحت عند الZn. لا بنفهمها بطريقة تانية يا كندا. ليكي شو اللي صار هون يا أستاذ؟ مجرد ما حطينا الزنك ولقى السوليسيون هو Cu2+, ولقى انه Cu2+ déjà perdu 2 électrons، قال لا بدك تسمحي لي انا الزنك j'ai la tendance de perdre d'électrons plus que le cuivre. Zn لما حطيته بالسوليسيون وشاف Cu2+، هون لا شيميكمون الZn عنده القدرة انه هو يكون خسران الكترون بوجود Cu2+. فالZn perd 2 électrons وصار Zn2+. وهودي 2 électrons perdus par le Zn sont gagnés par le Cu2+. لصارت Cu. هيدا اللي صار بقلب الرياكسيون. Zn perd 2 électrons صارت Zn2+.
والسي يو 2 بلس ربحت 2 الكترون صارت سي يو. اساس سي مش ستابل. قصدك سي يو ولا سي يو 2 بلس؟ سي 2 بلس. صح. بس شو عم بقول لك انا يا كندا؟ لما انت اعطيتيني 2000 انت صرت ستابل، بس اجى حدا اقوى منك وعنده القدره انه يعطي اكثر منك، ام شو عم نرجع لك المصاري اللي انت اعطيتيني اياهم. فهمتي مقصدي استاذ؟ يعني صح السي 2 بلس ستابل، بس بوجود الزد ان، الزد ان هو عنده القدره انه يعطي الدوز الكترون يتبرع فيهم لترجع السي 2 بلس تصير سي يو. بيقول لها لا، انا اللي بكون خسران 2 الكترون، انت تفضلي هودي ال 2 الكترون لإلك. وي. كيف عرفنا انه السي يو زد ان عنده التوندونس دو بيرد الكترون اكثر من السي يو؟ ليكي استاذ بتاني اكسبيريونس تحت، لما حطيت السي يو مع زد ان 2 بلس ما صار في رياكسيون. لا، لانه تيجي السي يو بتقول له خليني اخسر 2 الكترون واعطيك اياهم، بقول لها زد ان 2 بلس لا، انا بلوس ستابل هيك، انا بكون بلوس ستابل منك هيك. فاذا اول deux informations: 1, le Zn a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu. Deuxième information: le Cu de plus a la tendance de gagner d'électrons plus que Zn de plus. ما استاذ لو بتاني اكسبيريونس الزد de plus عندها القدره انه تربح الكترون اكثر من السي de plus كان صار رياكسيون. فاذا دابخي l'expérience 1 او الاكتيفيتي 2 صار فينا نقول انه le zinc a la tendance de perdre d'électrons plus que Cu، وفينا نقول انه Cu de plus a la tendance de gagner d'électrons plus que Zn de plus. هودي الدوز انفورماسيون واضحين؟ استاذ كيف يعني ما فهمت؟ لا لا، الزنك كيف قادر يربح اكثر على توندونس دو غاني طيب. بلوس كو كويفر؟ اوكي، تعالوا معي لهون يا استاذ لتحت. يلا شفتوا هيدي الرسمه الكبيره اللي تحت؟ وي. نحن استاذ مجرد ما حطينا اللام دو زينك بقلب السوليسيون دو سي يو 2 بلس شو بده يصير؟ لو زد ان هيدا اللام، اللام هو زد ان، الزد ان حيصير زد ان دو بلس بلس 2 الكترون. شفناها؟ الزد ان دو بلس رح تروح على السوليسيون. السي 2 بلس يلي ديجا بيردو 2 الكترون، لما تشوف 2 الكترون شو بتعمل؟ بتروح بتاخذهم وبتصير سي يو. هيدا اللي صار يا استاذ، انه الزد ان خسر 2 الكترون صار زد ان 2 بلس، راحوا الزد ان 2 بلس ايون نزلوا على السوليسيون، بعدهم ال 2 الكترون موجودين على اللام. بتقوم هيدي السي 2 بلس يلي عندها القدره انها تربح اكثر من الزد ان 2 بلس، شو بتعمل؟ سو ديريج فيغ لا لام دو زينك وبتاخذ كابت سي 2 الكترون pour devenir Cu لحتى يتشكل عنا هيدا الديبو نوار من السي. بعد ناطر الكيستيون اللي لكم استاذ، ما رح اقطع هالخبريه قبل ما تخلصوا شو عندكم اسئله وقبل ما تفهموا اللي صار. استاذ بس انه ما فهمت انه شو الفرق اذا حطينا شيء قبل شيء، يعني فوق حطينا السوليوشن قبل ما نفوت فيها اللام وتحت حطينا اللام رجعنا سوليوشن فوق، شو لا لا خاص لا، ما مثلاً؟ خاص ما خاص، نحن ما عم نحكي من قبل يا استاذ، نحن المهم عم نشوف الكونتوني دو شاك بشار. انا ما قلت حطينا هيدا قبل هيدا، ما خص من حطينا قبل. اوكي، انا عم بتطلع فوق عندي لام دو زينك تحت لام دو كويفر، فوق سوليسيون دو سلفات دو كويفر تحت سوليسيون دو سلفات دو زينك.
بيتغيروا هن الاسباس بين عندك. ميتال وبين ايون. وي طب أستاذ يعني ليش الزنك عندها tendance de perdre d'électrons أكتر من الكويفر والكويفر tendance de gagner أكتر من الزنك؟ نعم. إنه ليه الزنك عندها tendance de perdre d'électrons أكتر من الكويفر والكويفر de gagner أكتر من الزنك؟ طيب انا حقول لك ليش، بس انا اذا قلت لك ليش يا استاذ ما حتقدري تستوعبيها، لانه هيدا له علاقه بصف البكالوريا. لانه نحن بالالكتروشيميك كل كوبل في له شيء اسمه بوتنسيال، وهن مرتبين على اكس. فلما رتبناهم على اكس يا استاذ، اوكي، ترتيبهم هيك بيكون هيدي السي او 2 بلس وهون السي او، وهون عندنا زد ان 2 بلس وهون عندي زد ان. من خلال هيدا الاكس الكتروشيميك كل ما نزلنا لتحت من هون كل ما كان هيدا الميتال عنده القدرة انه يخسر اكثر، بينما من الجهة الثانية كل ما طلعنا لفوق كل ما كان الايون عنده القدرة يربح اكثر. بس انا ما حفوت بهيدي القصة، انه فينا نحكي بهيدا الموضوع بس مش لصفنا. الاكزامبل اللي اعطيتك اياه يا استاذ هو بيكفي pour bien comprendre que le Zn en présence de Cu2+, il peut perdre d'électrons. انت مش مطلوب منك تحفظيها، نحن استنتجناها استاذ من خلال هودي الدوز بشار. لما كان عندي زنك en présence de Cu2+, il y a une réaction ou non؟ وي طيب وي بينما حطينا لام de Cu en présence de Zn2+, في réaction؟ non. يعني السي او ما خسرت الكترون واعطيتهم للزد ان 2 بلس لحتى يصير في رياكسيون، بينما اون هو لو زنك بير 2 الكترون اعطاهم للسي او 2 بلس ليصير في رياكسيون. انا ماني حافظها يا رقية، هيدا استنتاج من خلال هودي الدوز اكسبيريونس. انا ابدا ما بدي اياكم تحفظوهم. الهدف il faut bien comprendre, il faut bien analyser pour arriver à cette conclusion. Tu as compris que se passe dans chaque bécher? وي Et vous avez compris qu'il y a une réaction entre Zn et Cu2+. وي فإذا بما أنه يا Oui. أستاذ في رياكسيون، شو هي هيدي الرياكسيون؟ هيك وضحنا الأمور. فإذا le Zn va perdre 2 électrons pour devenir Zn2+, le Cu2+ va gagner 2 électrons pour devenir Cu, et après on va écrire l'équation bilan de cette réaction. بينما بدeuxième cas, pas de réaction. يعني Cu ne peut pas perdre 2 électrons en présence de Zn2+. لأنه قال لها Zn2+, شكرا أنا مش بحاجة للإلكترون منك. فإذا أستاذ ما بدي أحفظ، أنا عم بطلع بكونكلوزيون هون، يعني كأنه عندي إكسبيريونس وأنا بدي استنتج هودي الأشياء. يلا vous pouvez écrire. Continuez à écrire, mais بعد ما كتبت l'ion cuivre subit la réduction. كفوا هون استاذ l'interprétation de l'activité 2. لا نعم كتبناها. خلصتوها كلها لا استاذ؟ أستاذ. لا يلا لا نو بنكتب الريمارك. هودي اول دو ريمارك موجودين تحت استاذ.
Yalla, c'est fini? Non. Ya. Pendant ce temps, je veux prendre l'appel. Yeah. لأنه عندي بالمبدأ هلا عندي 5 طلاب غياب. نشوف بس الغياب أستاذ. حسين موسى موجود. أحمد مصطفى موجود. موجود. جو موجود معنا، بس بعتقد الكونكسيون اليوم موجود. موجود جو. حسن عز الدين منه موجود. حسن سلامة موجود. موجود أستاذ. حسين موسى موجود. ديما موجودة. رقية موجودة. زهراء فتوني منا موجود اليوم. سعيد بعده معنا ولا عنده بروبلم دو كونكسيون؟ سعيد لا، بس كان موجود. عنده بروبلم دو كونكسيون سعيد. شيماء موجودة. فاطمة دبوق موجودة. كندا موجودة. لارا منا موجودة. مايا موجودة. مايا كانت موجودة معنا كمان كونكسيون. نور سويدان، نور سقسوق موجودين. اوكي. ونورسان وياسمين مالك كمان موجودين. اوكي استاذ يلا. فينا نكفي؟ لحظة أستاذ. خلصت. اوكي. طيب تروازيام انفورماسيون استاذ، ركزوا معي هون بهيدي الرسمه الكبيره اللي انا رسمتها. اذا بتلاحظوا le Zn perd 2 électrons، صار Zn de plus. On a dit que le Zn de plus passe dans la solution. طيب le Ci de plus gagne 2 électrons. Où se trouvent ces 2 électrons؟ بالميتال. يعني sur la lame. يعني استاذ لما كنا نحن موجودين هون وين تشكل الديبو للسي او؟ Sur le métal. sur la lame de zinc. فاذا استاذ حطوها ببالكم وما تنسوا هاي الايديه. La réaction d'oxydoréduction يعني l'oxydation et la réduction ont eu lieu sur la lame، ما بيصيروا بقلب السوليوشن. يعني الزد ان هو اللام، على اللام صارت عمليه الاكسيداسيون، بقيوا 2 الكترون على اللام لحتى اجى السي يو دو بلس اخذهم وصار سي يو وتشكل عندنا دي بون نوار على اللام. فاذا l'oxydation et la réduction ont eu lieu sur la lame de zinc. هلا هون dans ce cas عندي لام de zinc. بعدين حنشوف لو شو ما كان الاكسبيرينس، دايما الاكسيداسيون والريدكسيون استاذ بدهم يصيروا على الكترود، على ميتال. يعني الالكترون ما بينزلوا على السوليوشن. انفهمت هيدي النقطة؟
انفهمت هيدي النقطة؟ Oui. فإذا هودي التروا ريمارك استاذ سون تري امبورتونت رجاء لازم نفهمهم. هلا أكيد بس آخر وحدة بدكم تحفظوها. الأولى والثانية حسب ما غير أنا يمكن أحط لك زنك وأرجون، يمكن أحط لك زنك وألمنيوم، زنك ومغنيسيوم، يعني حسب الدوكو انتوا استاذ فيكم تستنتجوا مين الميتال يلي بيكون عنده التوندونس اكثر انه يخسر، ومين الايون يلي عندها توندونس اكثر انه تربح. هيدا منه حفظ، هيدا اناليز. كتبنا الريمارك تروا. ايه استاذ. يلا on continue. طيب les espèces chimiques qui subissent l'oxydation sont appelés agents réducteurs ou réducteurs. فإذا استاذ الاسبيس شيميك يلي بيخسر الكترون، يلي بيعمل عملية الخسارة، يلي بيعمل اوكسيداسيون كي سوبي لوكسيداسيون، شو بنسميه؟ agent réducteur. شوفوا الاكزامبل تحت بالاكتيفيتي 2 on a dit que le Z1 subit l'oxydation. يعني le Z1 perd 2 électrons pour devenir Z1 de plus. فإذا le Z1 شو صار اسمه؟ agent réducteur. شو يعني agent réducteur بالعربي؟ الخاسر. ومن هو الخاسر؟ Celui qui subit l'oxydation. أستاذ هيدي من الأكتيفيتي الأكتيفيتي 2. Oui, أنا هون نحن اشتغلنا 2 activités 1 et 2. بأي activité بأي réaction électrochimique لما عندي oxydation réduction عندنا شيء اسمه agent oxydant وعندنا شيء اسمه agent réducteur. بالنسبة للإسباس كي بيرد إلكترون يعني اللي عمل oxydation شو بنسميه؟ agent réducteur. هيدي اللي بدي افهمه. اعطيتكم اكزامبل من الاكتيفيتي 2، ما رحت على الاكتيفيتي 1، بس كمان بالاكتيفيتي 1 المغنيسيوم هو الاجون ريدكتور. On va continuer demain. منكفي استاذ بكره، يعطيكم الف عافيه وبننقلهم بكره. يلا au revoir. Merci.